اهلا بيكم في مطبخ السعادة. النهاردة هنعمل الكفتة المشوية في الفرن، ودي المقادير. اول حاجة عندنا اللحمة المفرومة حوالي كيلو، ممكن نعمل اي حاجة على حسب رغبتنا. اول حاجة هنرش الملح وبقية التوابل بتاعتنا اللي مكتوبة في المقادير. وبعد كده عندنا بصلتين مفرومين، هنصفيهم المية بتاعتهم ونسيب المية دي على جنب. ممكن واحنا بنفرم البصلتين نحط معاهم قرن فلفل حامي، ده للي يحب وعلى حسب الرغبة. هنبتدي نحط كل البهارات بتاعتنا وزي ما اتفقنا والبصل وكله، ونبتدي نعجن في اللحمة كلها كأننا بنعمل عجينة بالظبط. نبتدي نعجنها كده واحدة واحدة، وبعد كده هنبل ايدينا بالبصل، مية البصل، ونبتدي نصبع الكفتة بالشكل ده. برضو دي كل واحد على حسب رغبته، عايزة تخينة او رفيعة، كبيرة او صغيرة، كل واحد برغبته. هنجيب الصاجة وندهنها بالزيت، ونبتدي نحط كل الكفتة بالشكل ده، وندخلها الفرن على درجة حرارة من 200 ل220 لمدة تلت ساعة لنص ساعة. ولما هنخرجها من الفرن هنحطها في حلة، ونحط في النص فويل، ورقة فويل بالشكل ده، ونسخن فحم على النار. وأول ما تسخن كويس هنحطها على الفويل بالشكل ده، ونحط عليها معلقة زيت. وأول ما تبتدي تدخن معانا بالشكل ده هنغطي عليها ونسيبها ترتاح لمدة يعني 10 دقايق. وبعد كده لما بنخرجها بنقدمها بالشكل ده. أتمنى الوصفة تكون سهلة وعجبت حضراتكم. أتمنى الفيديو يكون عجب حضراتكم، ولو عجبكم ما تنسوش لايك على الفيديو واشتراك في القناة، وممكن تتابعونا على مواقع التواصل موجودة أمام حضراتكم. وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديوهات جديدة على مطبخ السعادة.